تناولوا طعامكم. تريدون أن أكمل لكم قصة طير إبراهيم؟ حسنا، أين توقفنا؟ نعم، ذبح سيدنا إبراهيم 4 من الطير ومنهم الحمام. أراد الخليل أن يعرف كيف يحيي الله الموتى، وطلب هذا من ربه. لم يكن طلبه لنقص في الإيمان معاذ الله، بل طلب أن يرى بعث الموتى ليطمئن قلبه. وجاء أمر الله إلى نبيه أن يذبح 4 من الطير ويقسمهم إلى أجزاء، ثم يجعل على كل جبل جزءا من الطير الذبيح. هذا جناحه، لن يطير ثانية. ماذا فعلت يا حبيبي ليذبحك الحليم الطيب سيدنا إبراهيم؟ إنك لم تبد ضعيفا، ولم تكن يوما من الطيور الجوارح. أيكون حبك لي ذنبا تعاقب عليه؟ ولكن الحب جعلك دائم التسبيح والشكر لله. أيكون ذبحك عقابا لي أنا؟ ألهذا الحد يغضب علي سيدنا إبراهيم؟ لماذا؟ كم وضعت رأسي على هذا الصدر الحنون. لو أن سيدنا إبراهيم ذبحك لإطعام الضيوف لكان شرفا نباهي به، ولكنه يلقي بأجزاء جسمك على قمم الجبال لتأكلها النسور والطيور الجارحة. لكم وددت أن أجمع أشلاءك وأجعلك ترتاح في التراب، ولكن من يجرؤ على نقل شيء وضعه سيدنا إبراهيم بيده الكريمة؟ هل تعرفون أن هناك وليمة من الطير المذبوح على قمم الجبال البعيدة؟ نعم، هذه طيور سيدنا إبراهيم عليه السلام، فمن يجرؤ على الاقتراب منها؟ ولكنها ذبيحة، هو الذي ذبحها. لا أستطيع رغم أنني جائع، أتضور جوعا، و4 من الطيور الطازجة على قمم الجبال تناديني، ولكن شيئا بداخلي يمنعني أن أقترب منها، وكأنني مأمور أن أتركها في مكانها. هذا هو إحساسنا جميعا، فالزم الصمت ولا تعد لذكر الطيور الذبيحة. هذا أمر الله، كل طير وكل حيوان وكل إنسان سيموت عندما يحين أجله. نعم، ولكن الفراق مؤلم. أين ناشا؟ لماذا لم تأتي إلى جلستنا؟ لعلها ترقد على بيضها، مسكينة، هي أكثرنا تألما. أليس من الواجب أن تسألوا عنها؟ لعلها تحتاج إلى بعض الحبوب أو الماء، أو حتى كلمات المواساة. هيا بنا. إنها غير موجودة، أين ذهبت؟ أعرف مكانها، إنها عند النهر تجلس صامتة ناظرة إلى صفحة الماء. هل أنت بخير؟ إنني بخير يا سيدي القائد. كيف أكون في مهارتك وسرعتك في الطيران؟ بالحب. سأسميك ناشا. ناشا؟ عندما نحب نولد من جديد، وبما أننا قد ولدنا الآن فنحن نحتاج إلى أسماء جديدة. الريح تحمل كلماتك بعيدا فلا أسمعك.
كان أمر الله لنبيه إبراهيم عليه السلام أن يذبح الطير ويفرق أجزاءه على الجبال، ثم يدعوه إليه فيستجيب الموتى وتعود إليهم الحياة. رأى خليل الله بعينيه أجسام الطير تتلاحم وتسعى إليه ولا أثر فيها للذبح. رأى الآية: وبقي سر الخلق وسر البعث لا يعرفه إلا الله. ماذا حدث لنا؟ لا شيء، دعانا السيد الكريم إليه فذهبنا. لمسنا بيده الحانية وهو مشغول بالتسبيح وذكر الله كعادته. لا، بل أقصد قبل ذلك. ماذا تعني؟ خيل لي أن سيدنا إبراهيم كان يحمل في يده سكينا وربما ذبحنا به. ما هذا التخريف؟ كيف يذبحنا ونحن أمامك نطير ونرفرف؟ سامحوني يا أصحاب، إن ناشا وحدها في العش جائعة، وقد كنت ذاهبا لإحضار الطعام لها. رأيت السكين، صدقوني. أنا أيضا حلمت بالسكين، أعتقد أنه كان حلما. ناشا حبيبتي، أحضرت إليك الطعام. أين ذهبت ناشا؟ ولماذا لا ترقد على البيض؟ ما هذا الإهمال؟ سأعاقبها على تقصيرها في حق أولادي، وأؤدبها إذا لزم الأمر. أعرف أين أجدها. ناشا، لماذا تقفين هنا وحدك؟ هل أنت مريضة؟ أجيبيني. ارحمني يا ربي. لماذا لا تنظرين إلي؟ بدأ عقلي يهتز، إنني أسمع صوته كما كان حيا. ناشا، أحوالك لا تعجبني. من أنت؟ ألا تعرفينني؟ كأنك زوجي وحبيبي. يا إلهي، كيف؟ لكن ماذا؟ أنت ميت. كيف عدت من الموت يا حبيبي؟ يا إلهي، كيف؟ اهدئي يا ناشا، أنت متعبة من قلة النوم وتحتاجين إلى الراحة. لقد ذبحك سيدنا إبراهيم أمام عيني. رأيت السكين وهو يغوص في رقبتك. السكين؟ غريبة، أنا أيضا رأيت سكينا. ناشا، حدثيني بكل شيء. ذبحك سيدنا إبراهيم أمامي، جعلك قطعا مع 3 طيور أخرى وفرق أجزاءك على الجبال. لم يذبحني سيدنا إبراهيم، لقد دعاني إليه فجئت ساعيا. بل ذبحك أمام عيني يا حبيبي. لكنني حي يا ناشا. أنا لا أصدق أنك حي. يا حبيبي. ماذا؟ هل ترون وحشا أمامكم؟ أم ثعلبا ينوي افتراسكم؟ ها؟ انصرف، لا تؤذينا ولن نؤذيك. هل هذا أسلوب تتحدث به دجاجة مهذبة مع زوجها الغائب وأمام الكتاكيت الصغار؟ يا للمهزلة. كوكو كوكو. العفو وسمح أيها العفريت. عفريت؟ حسنا، سأريكم ماذا سيفعل بكم العفريت. 198 199 200. الريش كله سليم، لم تنقص ريشة واحدة. حمدا لله على سلامتك. أعتقد أنك أخطأت في العد. لم أخطئ.
لا ضرر من المراجعة. للمرة العاشرة. يا زوجتي، أنت تعرفين أهمية الريش بالنسبة لي. لماذا أعادك سيدنا إبراهيم؟ هل تقولين شيئا؟ أعد الريش. 1 2 3. إن تجربة الموت والعودة للحياة مرة أخرى هي تجربة فريدة من نوعها أيها الرفاق. هذا إن كنتم على يقين أنني ذبحت بالفعل، وهو شرف يضاف إلى أمجادنا نحن معشر الغربان. لا تنسوا أن أحد أجدادكم علم ابن آدم قابيل كيف يواري سوءة أخيه وكيف يدفنه، وها نحن نسبق البشر مرة أخرى في تجربة البعث بعد الموت. شكرا، أريد جرعة ماء. الصورة بدأت تتضح. أمسك سيدنا إبراهيم 4 من الطير، كنت أنا واحدا منهم، وذبحنا، ثم دعانا إليه، فإذا بنا ننهض من الموت ونلبي النداء. ولكن كيف؟ لا أحد يدري، ولا حتى سيدنا إبراهيم. لقد قال نبي الله: ربي أرني كيف تحيي الموتى. ربما كان يريد أن يرى يد القدرة الخالقة وهي تعمل، ولكنه لم يرى غير النتيجة. أما مسألة الخلق نفسها فهي سر لا يعلمه إلا الله. إذا كان خليل الله عليه الصلاة والسلام لم يعرف كيف عدت أنا من الموت، فكيف لي أن أعرف؟ ولكن ما هي الحكمة في موتي وعودتي للحياة؟ لقد أعادك الله إلي وأعادني إليك، وأعاد إلى سيدنا إبراهيم قلبه المطمئن. ماذا تريد أكثر من ذلك؟ كم يحب الله نبيه إبراهيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. كان سيدنا إبراهيم هو العبد الرباني الذي استحق أن يتخذه الله خليلا. تلك درجة من درجات الأنبياء لا نعرف مقدارها ولا أعرف كيف أصفها، وأعتقد أن أي كلمات تقال عنها لن تكفي لوصفها. أحب إبراهيم الله وألقاه قومه في النار بسبب إيمانه، لكنه لم يعترض ولم يقاوم، ورأى في المنام أنه يذبح ابنه إسماعيل فقرر أن يذبحه بالفعل، وأنزل الله من السماء كبشا عظيما يفدي به ولده. وأحب الله نبيه إبراهيم فأمر النار أن تكون بردا وسلاما على جسده. وعندما أراد قلب الخليل أن يطمئن منحه الله القدرة على أن يدعو الطير الممزق من موته فيسرع ملتئما ساعيا إليه. إنها قدرة الحب الذي من أجله جاءت كل هذه المعجزات.